احنا صحيح فزنا بنتيجة 2-1 وثلاث نقاط ثمينات، وحاليا فرق نقطة عن نادي برشلونة بالدوري، بس اتحدى اي مشجع مدريدي يطلع ويقول لي انا راضي عن اداء ريال مدريد. اتحدى اي مشجع يطلع ويقول لي انا راضي عن اداء ريال مدريد. منين تتلقاه؟ من المدرب اللي جاي يخيط ويخربط بالتشكيله، لو من الجمهور اللي جاي يصفر صافرات استهجان على فلورنتينو بيريز؟ بس المشكلة مو بس بالتشكيله الاساسية، حتى بالتبديلات. اربلوا جاي ما تعرف شو يريد، ما تعرف شو يريد. فينيسيوس جول، هدف خرافي، هدف عالمي، R2 على طريقه ال Play 5، ال PES 2021، R2. وبعدين ورا الهدف فينيسيوس تقول طفي هاي، بس هاي سوا ركض اللاعبين وسجل وهاي وسكت. كيليان مبابي ضيع هجمة ولا اروع، هاي الهجمة ما تضيع، شلون ضاعت ما ادري. بس ريال مدريد لو عندهم ثلاث لاعبين مثل ذول اللاعبين اللي راح اعددهم، مثل فالفيردي اللي صدق لو قال مقولته الشهيرة "ستتفجر قدمي من اجل ريال مدريد ولن اتوقف عن الجري"، ومثل كورتوا اللي هو شقل لك شايل الفريق. هاي الهجمة اللي صدالها كورتوا ولا اروع، اللي هي انفراديه كان نهت المباراه. ومثل كيليان مبابي اللي يقاتل في كل مباراة من اجل ريال مدريد، اللي هو كل مباراة يسجل. كيليان مبابي حاليا هو متصدر هدافين الدوري الاسباني وهداف دوري ابطال اوروبا.